مساء الخير. اليوم بدنا نحول فيديو من دقة HD لدقة ال4K ودقة ال 8K. بالبداية نحن رح نحول فيديو الموجود على قناتنا الموسوعة الهندسية للأستاذ عبد العظيم حمادي، وهذا الفيديو كان بدقة 720، وهلا بدنا نحوله لدقة 8K لبرنامج الأرشيكاد. بنقوم بفتح برنامج ال VLC، وبعدين بنضيف الفيديو اللي بدنا نقوم بتحويله. ال VLC Media Player هو اللي بيقوم بالتحويل لدقة ال 4K وال 8K. بنختار Convert، وأهم شيء نحن نختار الدقة الموجودة قدامكم. بنختار خيار جاهز اللي بتكون MP4 وإعداداتها مضبوطة مع البارامترات مضبوطة. وإذا حبينا نحن نغير بالإعدادات ممكن نفقد صيغة ال 4K وال 8K. وفينا نحن نختار الصيغة ال FLV وال RVI، وعندنا مجال واسع للاختيار يعني. وفينا نحن نضبط بالريزوليوشن. أهم شيء يكون عندنا سكيل مضاعف، والأرقام هي للعرض 7860 والارتفاع 4320. وبتغييره نحن ممكن نعمل صيغة ال 4K، بس هي أرقام ال 8K بتاخد الشاشات الحديثة. وبعدين نحن رح نحفظه عنا على سطح المكتب، حنسميه 1 مثلا. بدنا ننتظر لحتى تخلص عملية التحويل، هي بتاخد زمن والموضوع بده صبر. طبعا هون عم نشوف نحن انه الدقة 720 للدرس الاول للاستاذ عبد العظيم. هلا بنحمل الفيديو بدقة ال 8K بعد ما حولناه. هون موجود على سطح المكتب، بس بنقوم بتحميله. بعد ما بيخلص تحميل، هلا هون بتكون الدقة SD. بس يخلص تحميل تكون دقة SD، بعدين بينتقل لل HD، بعدين 2K، بعدين ال 4K. طبعا بتاخد زمن طويل لحتى تنجز العملية. هون بنضيفها لقائمة الموجودة سابقا، وهون بنختار صورة نحن كنا مجهزينها عم نحطها لكل الفيديوهات للأستاذ عبد العظيم. أنا بحب إنه نضبط الإعدادات، نضيف مثلا التاريخ، ونحط الموقع الجغرافي الموجود فيه الأستاذ عبد العظيم محمد هو هولندا بأمستردام. والترخيص بفضل يكون عادي، لأنه إذا كان ترخيص النوع الثاني رح يتيح إلين يحملوه على قناتي، يعني إلهم الحق إن يحملوه على قناتي. ما بحب يكون في تضمين، هذا الشي بشيل أنا تضمين. طبعا شاشة النهاية أنا بحب أضيف شاشة النهاية لفيديوهاتي. وراح نحط قائمة تشغيل لل 8K.
كونه احنا عم نحكي عن نفس الموضوع، فاللي بيشوفه بينتقل يشوف هاي قائمة التشغيل هي متوافقة مع فكرة الفيديو اللي عم ننزله هلا. هون فينا نقوم نحن بضبط موعد للعرض، نحدد ايمت بنحب نقوم بالعرض، ممكن بعد يوم بعد يومين، بس انا افضل انه نعرضه مباشرة كونه كل الامور جاهزة. عم نلاحظ هون نحطه الرمز علني كمان. صار اتش دي وقعته اس دي، هون بنلاحظ انه وكاتب اتغيرت لنا ال هون HD، جاري معالجة الفيديو، جاري كانت معالجة SD النسخة صارت HD. العالية الدقة، وانتهت معالجة النسخة ذات الدقة العادية. هلا هون بنلاحظ انه الفيديو تحولت صيغته بعد ما تحمل، وصار عنا صيغة ال 8K وال 4K وال HD وال HD العادية. بتمنى تكونوا استفدتوا من الفيديو، وبحب منكم إنه تشتركوا بالقناة وتدعمونا لحتى نقدر نستمر ونفيدكم قدر الإمكان.